بس اذا العالم انضربت وما فنانين كمان، كل الناس كله عم يميزوا. بيظهر انه الامر جاي على الكل، بيظهر انه حاولتوا تقتحموا وانت كنت لا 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 بالمقدمة لا. معين. انا اول واحد كنا اكثر من سلمية، يعني الشباب عم ياخذون بالاحضان للعساكر، بس بيظهر في احدهم عطى امر ان كانت سلمية او غير سلمية، نالوا من الشعب. واضح الاندفاع نالوا من الشعب، بس هيدي غير كل المرات. شفتي انت الضرب للاذى، يعني نحن مثل ما شفتينا راح برستيجنا، راح كل شيء. بعد في برستيج بهيك؟ كرامة الشعب، كرامة احنا شعب، الشعب. ما انت شعب وكلنا شعب يعني. بس بدنا نقول حالك قبل العالم يعني. طبعا كرامتك وكرامته وكرامة اولادي وكرامة اولاده وكرامة الاجيال اللي جاية، هاي الطبقة المستبدة الظالمة المستكبرة إلى يوم بإذن الله، إلكم يوم خافوا منه لله، بس توبوا توبوا يمكن نغفر لكم، والله ممكن إذا تابوا نغفر لهم، بس هيك كبرت القصة وخرجت عن المقلوب. انه اليوم اذا الشعب ينزل بحط خيمة، هيدي بتكون سابقه انه نزلوا ضد اثنين. قوموا يا شعبنا يا حبايبنا، ثورة ثورة حق ضد الباطل، ثورة خير ضد الشر. يا شعب يا شعب، بكره الدور جايكم على قلب البيت، مش ضروري تيجوا على الشارع ليأذوكم، حيأذوكم، أذوكم، استكتروا عليكم الهوى، استهتروا بصحتكم، بصحة أولادكم، لك قوموا ما بقى شيء، ما بقى شيء.